بنقول يا صباح الخير يا صباح الكسل. بصوا شايفين الكسل، انا لسه مصليه ولسه مستنيه العصر بقى، سايبه السجاده كده عشان اصلي تاني. مش عارفه اروق يعني. شوفوا الكسل. بصوا امن على السرير جه نام هنا، وانا مستحرمه ان انا اقومه من هنا. الواد ده انا مستحرمه اقومه من هنا يا ناس. بصوا مستمتع. اعمل ايه قولي اعمل ايه. انا دلوقتي انا عايزه اروق، انا عايزه الم كده الدنيا واروق. الحمد لله كنسنا امبارح، بس قلت النهارده بس ايه عايزه اروق كده شويه. بصوا ده نايم لي فين. بصوا نايم فين على المخده. اعمل ايه طيب؟ رايحين في النوم، ولا عارفه اروق الكنبه دي ولا عارفه اروق الكنبه دي. والابله هنا قاعده في الارض. مش مشكله، في الارض مش مهم يعني. اعمل ايه بقى انا دلوقتي؟ اعمل ايه؟ قولوا لي اعمل ايه. انا عايزه دلوقتي اكنس ايه، عايزه اروق يعني. بصوا بقى ودي الكرتونه. بصوا جايبه كرتونه حلوه محمله كده عشان اعملها ايه، بيت بقى حلو كده. اشوف شحبر هينتمي فيه، عشان البيت التاني كان تجربه بس. قلت نعمل البيت الايه، تكون الكرتونه متينه شويه كده. واستنوني بقى انتظرونا واحنا بنعمل شحبر البيت. ماشي. ده ذوق. ده شايفين الذوق ده نايم لي على السفره. ده ذوق، عنده ذوق صراحه، لكن مش نايم كده يعني. بص معطلني يعني. هنا بصوا معطلني نايم على المخده، وده معطلني مش عايزه اشيله من هنا. اعمل ايه بقى؟ قولوا له انت اعمل ايه. يلا اسيبكم على خير يا جماعه، واروح اشوف انا ورايا ايه تاني. اخش المطبخ بقى وامري الى الله، ونعطل الدنيا عشان شحبر افندي يفرح. يلا السلام يا جماعه.